هذا هو اخوتي اللي شفتو في la vidéo تاع ذاك النهار الاولى اللي قلت لكم نعاود نولي ناكل عنده. هاكا ما وليت جولة اليوم، راني جيت عند خونا غادي ندو حبه ناكلو les crêpes.